السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة فلاتي أيمن مات بور توس. حط الكيت في وذنيك. تبعني. قبل كل شيء يعمل أبوني نبدأ. كيف العادة نمبر كومبلكس، عملت لكم البارتي الأولى. تو باش ندخل في البارتي الثانية اللي هي لافيكس دان بوان، وإن شاء الله كان خلطنا نخدمو على لونسومبل دي بوان بالطبيعة في الكومبلكس. كيف ما تراو معايا. Dans un repère orthonormé direct OIV, on note M des coordonnées AB avec A et B deux réels. Bon, on associe le point heavy, on associe le nombre heavy complexe Z nommé affixe de M, noté l'affixe de M est égal à Z est égal à A plus IB. L'affixe de point M, M de coordonnées AB, on associe le nombre complexe Z nommer l'affixe de M ونكتب هكا l'affixe de M égale Z égale à A plus IB. Et à tout nombre complexe Z égale X plus Y, on associe son image M de coordonnées X, Y dans le plan complexe, noté كيف M d'affixe Z. معناتها تبدا عندي point M de coordonnées AB, on associe un nombre complexe اللي هو l'affixe متاعها، نكتب l'affixe de M égale à A plus IB. ركزوا معي في الإكران باش يخرج لكم إكزامبل. شوفوا معي الإكزامبل. كيف ما تراو Z1 égale 2 moins I, Z2 égale moins 2I. باهي. لحظة. M1 d'affixe Z1 et M2 d'affixe Z2. Bon, معناتها Z1 on associe son image هذه M1. معناتها M1 des coordonnées شو Z1 2 moins I. معناتها l'abscisse هي البارتي ريال، l'ordonnée c'est partie imaginaire، la partie imaginaire. واضح؟ بالفلاقي تو باش نحكي معاكم. تبدا عندك M d'affixe Z avec ZA plus IB. أعرف راهو إحداثيات الكوردوني متاعها. l'abscisse هي البارتي ريال والترتيب الأردني هي البارتي إيماجينير. هنا عندي 2 موان إي، هاك الموان زان هاك الموان نجم تكتب بليس موان زان، راهم ديما يغلطو. فما تلامذة الموان ما يراهيش جملة أصلا. دونك الام 1 l'abscisse 2 والأردني موان زان. هذه البوان ام 1 متاعنا 2 moins 1. هذه البوان M1. M2 d'affixe Z2 شنو معناتها؟ معناتها Z2 bon c'est M2 moins 2. donc l'abscisse 0 ما عنديش بارتي ريال، عندي كان l'imaginaire donc 0 moins 2 moins. donc هذه الام 2. واضح؟ شفتوا كيفاش حطيتهم لي بوان؟ ساهل عليك. هذا في بون لهنا اون جينيرال ام دافيكس زد هي ا بلس اي بي، معناتها لابسيس نتاعها ا والاوردوني نتاعها بي. ان شاء الله يكون عجبكم الواحد وفهمتوا الخدمه باهي. تو باش نعملوا بروبريتي. باهي. باش ناخذ ام سوا ام دافيكس زد تل كو زد ايكال ا بلس اي بي. هذه كي نقول زد ام معناتها ام دافيكس زد زد ام ايكال ا بلس اي بي. نوتاسيون زد كيف ام بريم دافيكس زد بريم، معناتها نكتب زد ام بريم ايكال زد بريم ايكال ا بريم بلس اي بي بريم. بون هنا زد ام نسميها زد باش ما تدخلش بعض. دونك ام هذيك نقول زد ام تقراها لافيكس دو ام، والا ام ريد زد ام هي بيدها ام دافيكس هذه زد، معناتها ام دافيكس زد. كي نقول زد ام ايكال زد عبارة قلت ام دافيكس زد كيف زد ام بريم عبارة قلت ام بريم دافيكس زد بريم. واضح؟
باهي قلنا زد ام ا بلس اي بي زد ام بريم اللي زد بريم ا بريم بلس اي بي بريم. باهي le vecteur mm prime, le vecteur mm prime بالطبيعة الفيكتور z عنده افيكس a pour affixe a pour affixe l'affixe نتاعو mm prime هي z prime معناتها zm prime moins zm معناتها l'affixe de m prime سامحوني moins zm l'affixe de m prime désolé moins l'affixe de m donc a prime plus ib prime moins a plus ib égale a prime moins a والإيماجينير مع بعضهم plus i fois b prime moins b واضح. donc l'affixe d'un vecteur on écrit z هكا نجم نقول l'affixe z هذه ديما أقراها affixe z mm prime عبارة قلت l'affixe du vecteur mm prime هكا أقصر égal zm prime معناتها l'affixe du vecteur mm prime هو zm prime الثاني إلى الأولى moins zm égal a prime moins a plus i fois b prime moins b واضح. باهي bon la distance OM bon distance OM هي الموديول هنا محل ما مثالش bon la distance OM هي norme vecteur OM اللي هي racine A puissance 2 plus B puissance 2 واضح. باهي CI égale à M étoile M prime. Autrement, I le milieu du segment MM prime. Ben, alors, l'affixe de I, ZI est ZM, l'affixe de M, plus l'affixe de M prime, divisé par 2. واضح. Ben, ركزوا معايا تو باش نعطيكم استيوس. بون إذا كان عندي فيكتور OS إيجال OM plus OM prime alors l'affixe de OS أنا نكتب زد او اس كنقول زد او اس عبارة قلت لافيكس دو او اس نجم نكتب هاك افيكس دو او اس. بون الور زد او اس ايجال زد ام بلس زد ام بريم دونك ايجال زد ام بلس زد ام بريم ايجال زد بلس زد بريم خاطر زد هي لافيكس دو ام و زد بريم اللي هي ا بريم بلس اي بي بريم لافيكس دو ام بريم. بالطبيعة لأني عبارة عملت زد او اس اللي هو زد ام موان زد او باش تقعد زد ام خاطر زد او زيرو زد او زيرو وهنا بلس زد ام بريم موان زد او خاطر دابري هاد كي باش نعمل زد او ام لهنا او كبريون بالاصفر كيف باش تعمل لافيكس دو او ام ما زد ام الا زد او باش تقعد زد ام. فهمتوا لهنا باش تقعد زد ام هيك
بليس ولهنا باش تقعد زد ان بريم هيك واضح. لهنا باش تقعد زد ان بريم. باهي هذا فيما يخص لافيكس دان بوان افيكس دان فاكتور. باش نعاود لكم ديجا كي نقول ام دي كوردوني ا بي معناتها اون اسوسي نومبر كومبلكس زد اللي هو ا بلس اي بي، ونكتب لافيكس دو ام ايكال ا بلس اي بي. معناتها اذا كان يقول لي ام دافيكس زد اعرف راهي احداثيات هي البارتي ريال والبارتي فاصلتها البارتي ريال، سون ابسيس هي ا ولوردوني متاعها هي البارتي ايماجينير هي البي. فهمتوني ولا؟ بار اكزومبل انا زد ان ايكال 2 موان اي وقال لي ام ان دافيكس زد ان، هادي نجم نكتبها هكا زد باش ما تدخلش بعد بك. انا كنت نقول زد ام ان ايكال 2 موان اي ديريكت، 2 موان اي اللي هي زد ان. فهمتوني ولا؟ معناتها زد ام ان هي بداية هادي، معناتها عبالي قلت ام ان دافيكس زد ان هي 2 موان اي. واضح؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوه البارتي هذه. باهي نتعدى بكم لا اله الا الله محمد رسول الله. نورمالمون تو باش نعمل لكم موديل دان نومبر كومبلكس. موديل بون ابقوا معايا. قبل ما نتعدى للموديل قلت نعمل لكم اكزامبل على فيكس دان فيكتور باش تفهموا خير. كيف ما تراو معايا سوا ا دافيكس اي بي دافيكس 2 موان 3 اي. ديترميني لا فيكس دو ا بي، ريد زد ا بي نقصد بها لا فيكس دو ا بي. كيف هذوما كيف بون اي ايكال ا ايتوال بي. ديترميني لا فيكس دو اي. سوليسيون زد ا بي شو مسألة؟ هي زد بي موان زد ا. زد بي موان زد ا. بون زد بي هيك بي دافيكس 2 موان 3 اي. 2 موان 3 اي موان زد ا اللي هي اي. دونك اون تروف 2 موان 4 اي اللي هو لافيكس دو فيكتور ا بي. واضح؟ باهي اي ايكال ا ايتوال بي دونك ثاني. دونك زد اي لافيكس دو اي تيكال زد ا بلس زد بي divisé par 2 égale je veux additionner les affixes de A et B. I plus 2 moins 3i divisé par 2. I moins 3i moins 2i plus 2 sur 2. Remarquons deux facteurs communs. Donc, 2 fois moins i plus 1 divisé par 2. Donc, l'affixe de i c'est moins i plus 1. واضح؟ باهي هذا اكزامبل ان شاء الله تكونوا فهمتوا بي زد ا بي زد بي موان زد ا لان 2 موان 4 اي زد اي زد ا بلس زد بي سور 2 لان وعملنا لافيكس. نتعداو تو مع بعضنا للموديل. كيف ما تراو معايا الموديل باهي ام دافيكس زد و بيان زد ام ايكال زد. ريت كيفاش نوعلكم باش تستنسوا به. نجم نقول ام دافيكس زد و الا زد ام ايكال زد. هاي لافيكس ام دافيكس زد و الا زد ام ايكال زد كيف باهي avec z mais m d'affixe z. m d'affixe z. z égale a plus ib. On appelle module de z le nombre réel, faites attention, positif. راهو الموديل positif. اسمه r اللي هو la distance OM ou bien la longueur de segment OM اللي هو racine de a puissance 2 plus b puissance 2 معناتها البارتي ريال قوت 2 مع البارتي ايماجينير قوت 2 اللي هي z fois z بار. ديجا z بار هي a au carré plus b au carré. باهي on note r égale module de z. واضح؟ معناتها هو الموديل de a plus ib. باش نوضح لكم اكثر بالشيما هاك الموديل هو هذا هو الديستانس او ام. فهمتوا تو؟ هذا هو الموديل. ليبوتينيوز دي تريونغل هذا حتى كي تخدم بيتاغور
تعمل a au carré plus b au carré والراسين نتاعهم تلقى ديستانس او ام حتى جيومتريكمون واضح. انتي هاو في بالك الار اللي هو الموديول هو راسين دو a au carré plus b au carré. Voici un exemple. Déterminer le module متاع هذوما 2 moins 8i باش نطبق القاعدة. bon égal هنا 2 au carré 4 plus ردوا بالكم plus moins 8 au carré يعني باش نكتبها هوني خدمتها ديريكت a au carré 4 plus البارتي ايماجينير هيك ناخذ بالعلامة تاعها moins 8 au carré égal 4 plus 64 بعد تحسب racine carrée de 68. هنا الموديول دو موان دو زي ديريكت 2 اللي هي بيدها الموديول دو دو زي معناتها ريت تبدا عندي الموديول دو a i en général a i égale à a égale module de a avec a réel. واضح. تبداش عندي الموديول دو 5 i هي 5 سامحوني الموديول دو موان 6 i هي 6 واضح. معناتها ديزاستيس هذوما. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نحاول بون أبقاو معايا كالك بروبريتي تو باش نكتب لكم كونسيرنون البارتي هذه متاع الموديول. واضح. أبقاو معايا. بروبريتي الأولى كيما تراو معايا الموديول دو زد إيكال زيرو سي سيلمون سي زد إيكال زيرو. هذه البروبريتي الأولى معناتها في الوسط الموديول دو زد إيكال زيرو سي سيلمون سي زد إيكال زيرو. تو باش تخرج لكم البروبريتي الثانية كيف ما تراو معايا الموديول دو كا فوا زد هو الفالور ابسولي دو كا فوا الموديول دو زد بالطبيعة الكا ريال. واضح. ديجا ذيك عملت لكم عليها بكري اكزومبل كي قلت لكم بكري دو فوا اي كان تتذكر قلت لك هو الموديول دو دو ديريكت خاطر هي عبارة فوا الموديول دو اي اللي هو ان هذا ان تبقى دو. واضح. باهي. البروبريتي هذه مهمة على الآخر ونخدمو بيها في الانسامبل دو بوان موديول دو زد بار إيجال موديول دو زد. هذه مهمة على الآخر معناتها كي نقولك الموديول دو ان بلس اي هو بيدو والموديول دو ان موان اي. علاه باش تسألني انت طبقت القاعدة هذه عبارة قلت الموديول دو ان بلس اي سيبوزون هذا زد هو بيدو البار متاعو هو الموديول دو ان بلس اي افيك البار والبار يردو ان موان اي نستحقوها هذه في الانسامبل دو بوان. واضح. باهي. باش نعطيكم اكزامبل دان انسامبل دو بوان. ابقاو معايا تنساوش تقولوا صحابكم عشان عاد باش نكمل لكم النمبر كومبلكس ونكملوا نعملوا لي زيكزارسيس ديتايي. شوفوا معايا الاكزامبل E égale M l'ensemble du point M du plan P tel que valeur absolue de 2 fois Z bar moins 2 sur Z moins I est égal à 2 بالطبيعة Z différent de I خاطر كان عندي I لهنا يولي عندي صفر اللوطة et on ne peut pas diviser par 0. باهي نبداو في الكوركسيون. وقف الفيديو خم فيها شوي ميسالش ومن بعد نرجع. on a bon 2 fois Z bar moins 2 sur Z moins I est égal à 2. Signifie. ايش signifie كل واحدة وحدها الموديول de 2 fois Z bar moins 2 sur le module de Z moins I égal à 2. Signifie le module de 2 fois Z bar moins 2 égale à 2 fois Z moins I signifie
اون رابيل هنا تذكر قلت لكم الموديل دو الفا زد ايكال فالور ابسولو دو الفا فوا موديل دو زد. وهوني فما قاعدة كتبت بيها هذه على هذه اللي هي موديل دو زد سير زد بريم ايكال ما كتبتهاش بكري، هي الموديل دو زد سير الموديل دو زد بريم. باساج هذا هيا عاد باساج من خدمت بهذه. باهي تو باش نخدم بهذه دو تتعاود نجم نخرجها اون فاكتور زد بار موان ان ايكال دو ونخدم بالقاعدة هذه دو نخرجها برا بون ايكال دو فوا زد موان اي سينيفي. فهمت عملت هكا ريت هذه المسطر تحتها باش نخدم تو بهذه باش تخرج دو اون فاكتور. بون دو موديل دو دو هو دو واضح. دو فوا زد بار موان ان ايكال زد موان اي. بالطبيعة فوا دو ديزولي زعما نسيت دو هوني تعاود نجم نحيه. شنو يقعدلي الموديل دو زد بار موان زان سامحوني موان زان ديزولي لحظة لا إله إلا الله محمد رسول الله. إيجال موديل دو زد موان إي. باهي وصلنا لهوني فهمتوا لي زيتاب هذي على هذي إيجال دو هذي الموديل واحد على هذي خدمت بهذي إيجال دو من بعد هذي إيجال هذا فوا دو أهوكا من بعد خرجت الدو اون فاكتور هوني وخرجت البرا وتنحات منا ومنا واضح هذي إيجال. وصلت لهنا باهي لحظة نحي هذا